اليوم حكايتنا وعنوانها محطة، واللي فيها بدات الرحلة بولعريف وحكايته مع المدرسة، وشهلولة وسبيطارات ومشاكلها. أما سطور لقى خدمة صانع قهويجي. في المترو تلموا وحكاوا ونكتوا، وكي تفارقوا كان اللي كان. ثقافوت متعدية قدام الحجان، وعلى دورتها شافت شهلولة باسلة وحزينة، وبولعريف خطويته الكلها تعب وحيرة. أما سطور يلعن وكشكشو طالعة. يا جماعة شبيكم؟ تحب تعرف شنو صار؟ موت فارقنا، وانا محطة تجيب ومحطة تهز، وانا ضايع وحاير، وفي الاخر نلقى روحي في اخر الرحلة. وقتها فهمت اللي انا ضعت. اي وش عملت؟ خذيت تاكسي وروحت، وضاعت خدمتي. اش نقول انا؟ صاحبتي مسكينة في السبيطار ملوحة، الوجاعة متعبتها، وهي ولا حتى كلمة فهمتها. أكاو حد ما هو فاهم إشاراتها من الوجيعة. ليه يا ساتور؟ انت ضعت على خاطر ما تعرفش تقرأ، ومش ذنبك المدرسة ما عرفتش تفهم اختلافك. وانت شهلولة حزينة، مش ذنب صاحبتك الوجيعة ماكنة منها وهي بشارتها حايرة ومسكينة ما فهموهاش. صحيح ما نجمو نعملوا شيء مادام مدرستنا ما فهمتش اختلافنا، ورصتنا ما كملناش تعليمنا. نعرف اللي عشتوه وجيعة تعيشها فئة كبيرة، وفي كل يوم تتعاود وبتعب كبير. أما نسكتوا؟ أكيد ليه. التعليم ده مش حقنا، والصحة تحترم اختلافنا، وواجب مش مزية، ونقل نافذ. هذه أبسط شروط الإنسانية.